هات. السلام عليكم بعد. لا لا، الحمد لله. لازم. هو بك وين؟ بودواء بن عجال. ايه، بن عجال. صافي، راك جاري. انت مين بودواء؟ الاخر ما كاينش سوق. بودواء؟ سوق. لا، تجلابين، تجلابين ما نعرفهاش مليح بصح انا السوق بالخميس، كل يوم السوق. ايه، نعرفها، عندي في اصحابي فما يخدموا des pièces. مش لا سوق. والله الحمد لله، وين جابك لهنا؟ الله غادي ندور. لا، انا كنت خدام. واحد لهنا يخدم هنا ديكور واحد. ايوا كي يدير بلاد مع السخانة وما كانش خبز ايام هنا. ما دائما برك هذا السوق. الزيت تاعنا فيه خير. لا، عندنا في بودواء خير، والله غير في بودواء خير. تلقى double prix. شوف، لا، لقيت عفايس تشكل فيهم في بودواء 120 هذا. بزاف. بزاف بزاف. خبز قديمة كاع.